الخير. دي أول ترنيماتي أنا اللي كاتبها، وتلحين المايسترو فابيلوس الأشرف. في ترانيم كتير بس أتمنى تشجيعكم ليا، وأنا عارف إنهم ترانيم كتير. تعالوا نسمع تاني وبعدين الترنيمة بتقول: في حبك هنشد أناشيد، وهشوفك بكرة أكيد، ولقائي معاك يوم عيد. يا إله يا قدوس يا عجيب، يا راعينا الأمين يا حبيب. تعالوا نسمع الترنيمة مع بعض وأتمنى رأيكم.